أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. الله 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 الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. الله دقة. ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله ألم يجدك في كمان. ألم يجدك. ألم يجدك ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. يا سلام. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خير الأسماء. يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا رحمن الله الله. اللهم ارحمنا يا رب. نفس العلامة. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. الله الله الله. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. الله الله. اتخذت بيتا. اتخذت بيتا. طيب. اتخذت بيتا وإن أوهن
الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. الله. وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. الله. نعم. الله الله. لو كانوا يعلمون. الله. وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. الله. يا سلام. اللهم صل على محمد